محمد مع الجود والكرم منبع العلم والحلم والحكم وعلى آله وصحبه وبارك وسلم في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك صلاة دائمة بدوام ملك الله عليك يا سيدي يا حبيبي يا رسول الله. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن الكريم يا رب العالمين واعف عنا وكفر عنا سيئاتنا وخطيئاتنا يا مولانا يا أرحم الراحمين. اللهم ببركة ختم القرآن الكريم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر واحشرنا مع الأبرار. اللهم يا ربنا يا أرحم الراحمين تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وأعمالنا وتلاوة القرآن والتراويح والتسابيح في شهر رمضان. اللهم ببركة ختم القرآن الكريم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وأعمالنا وتلاوة القرآن والتراويح والتسابيح في شهر رمضان. اللهم ببركة ختم القرآن الكريم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وأعمالنا وتلاوة القرآن والتراويح والتسابيح في شهر رمضان. تقبله منا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم يا ربنا يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا. اللهم ببركة ختم القرآن الكريم نسألك يا الله إيمانا كاملا. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا. اللهم إنا نسألك قلبا خاشعا. اللهم إنا نسألك وجوها منيرا. اللهم ارزقنا وجوها منيرا. اللهم ارزقنا قلبا خاشعا. اللهم ارزقنا لسانا ذاكرا. اللهم ارزقنا بدنا صابرا. اللهم يا ربنا ارزقنا رزقا حلالا واسعا. اللهم يا ربنا ارزقنا راحة قبل الموت. اللهم ببركة ختم القرآن الكريم ارزقنا راحة قبل الموت. اللهم ارزقنا راحة وقت الموت. اللهم ارزقنا راحة عند الموت. اللهم ارزقنا راحة بعد الموت. اللهم ارزقنا راحة بعد الموت. اللهم ارزقنا العفو عند الحساب. اللهم ارزقنا قلبا خاشعا. اللهم ارزقنا لسانا ذاكرا. اللهم ارزقنا قبرا منيرا. اللهم ارزقنا قبرا منيرا. اللهم ارزقنا قلبا قريرا. اللهم يا ربنا يا ارحم الراحمين ارحمنا وارحم جميع المسلمين. اللهم ببركة ختم القرآن الكريم واشف امراضنا وامراض جميع المسلمين.
اللهم يا ربنا يا أرحم الراحمين يا الله ارحمنا وارحم جميع المسلمين. اللهم يا ربنا واقض حاجاتنا وحاجات جميع المسلمين. اللهم ببركة ختم القرآن الكريم حل مشكلاتنا ومشكلات جميع المسلمين يا ربنا، وحل مشكلاتنا ومشكلات جميع الحاضرين يا ربنا، واقض حاجات جميع الحاضرين ببركة ختم القرآن الكريم، واقض حاجات جميع الحاضرين. اللهم يا ربنا يا خير الرازقين ببركة ختم القرآن الكريم يا خير الرازقين ارزقنا وارزق جميع المسلمين، ارزقنا رزقا حلالا واسعا كثيرا رزقا طيبا مباركا يا الله يا خير الرازقين. اللهم يا ربنا نسألك العفو والعافية يا مولانا يا أرحم الراحمين. اللهم يا ربنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة يا رب العالمين. اللهم واسترنا بسترك الجميل، اللهم استرنا فإنك خير الساترين. اللهم يا ربنا عافنا واعف عنا واحفظنا من كل بلاء الدنيا ومن خزي الآخرة يا مولانا يا أرحم الراحمين. اللهم ببركة ختم القرآن الكريم ارحمنا عافنا واعف عنا يا ربنا فاغفر لنا فإنك خير الغافرين. إلهي نجنا من كل هم وغم بجاه المصطفى مولى الجميع، وهب لنا في مدينته قرارا بإيمان ودفن بالبقيع، وسهل لنا يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار. سهل يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم ببركة ختم القرآن الكريم أعز الإسلام والمسلمين وعلي كلمة الإسلام والمسلمين، وانصر الغزاة والمجاهدين يا رب العالمين، وانصرنا على اليهود والمجوس والنصارى والمشركين. اللهم وانصرنا على القوم الكافرين، وانصرنا على القوم الظالمين. صلى الله على حبيبه ونور عرشه صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى يا أرحم الراحمين يا الله، بركة ختم القرآن الكريم يا رب العالمين. شفاء أمراض والدين، واشف أمراضنا وأمراض الجميع يا الله يا رب. بركة ختم القرآن الكريم تقبل الدعاء يا رب. مراد جميع من وصلنا محبين والمحسنين، بركة ختم القرآن ومراض والدي وصلنا الدعاء مرادي ومراد المحبين والمحسنين، وزل المحسنين خير الجزاء يا رب، وزل المحسنين خير الجزاء يا رب. اللهم صل على من يسر عليه بارك خدم يخدمني مالك يا رب يا الله يا رب، ارحمنا فإنك خير الراحمين. اللهم آمين. شفاء كامل
العالمين والصوم بالدعاء المسلمين خير الجزاء يا رب العالمين ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سلام عليك يا سيدي يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ودعا لله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب صلوات الله عليك صلوات الله عليك أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح الصدور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب حبيبي سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير الداعي يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلوات الله عليك من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين حوضك الصافي المبرد وردنا يوم النشور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك سلام الله عليك سلام الله عليك حبيبي سيدي يا رسول الله صلى الله تعالی علیہ وسلم میرے آقا آپ سلطان مدینہ محبت وحی و سکینہ نور سے
सीना और मुश्क से बेहतर पसीना या नबी सल्लल्लाहु अलैका या रसूल सल्लल्लाहु अलैका हबीबी सैयदी या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु